وفي مسيرتها. فلما الناس دي تفهم حجمها ووضعها، انما هل عملنا كده؟ طب انا اقول لك حاجه بقى يا ستي، اللواء زكي بدر اقيل من منصبه بسبب، الله يرحمه بقى، تتكلم ايه اقيل من منصبه ايه؟ بسبب زلة لسان، او انه قال ان انا غلط بسجل شرائط كاسات للناس، غلط اللي يقول، وسجل ليه وهو غلط انه يسجل وغلط انه يقول. وما دام سجل ويقول يبقى كويس بقى الراجل لو وسجل ليه وهو يعني زلة لسان منه. مؤتمر غلط طبعا اللي حصل غلط، وقال انه كان بيتجسس على المعارضه، وده السبب في اقالته. انا ما بكلميش عن حد تاني، ما احبش اتكلم على زملاء ابدا حتى لو غلطوا، انا اكبر من هذا. بس حضرتك قلت ان انت كنت برضو بتعرف ماذا افعال، اعرف لازم ابقى دريان، لكن هل عملتهم بهذا الاسلوب؟ هل جيت ناس معارضين رحت مسكتهم فوق اقمار ولا في موضع مخل وخربت بيتهم؟ طب انا اقول لك واقع بقى. ايوه. وصل للرئيس السادات معلومات، وكان من مشاكلي معاه انه مفتوح على الدنيا كلها، يحكوا له حاجات وبعضها حاجات مبالغ فيها. ايوه. ويعني توغر صدره وبتاع ويقولها لي وتطلع كلها كده. يعني كان ودني؟ مش ودني. ايوه. له اتصالاته مفتوح، مش قافل على نفسه. أيوة. حكم تاريخه القديم. أيوة. ونشاطه السياسي قبل الثوره وده فله ناس كتير يعرفهم، صحفيين واساتذه من مختلف الاتجاهات يعني. أيوة. واشتغل في الصحافه وفي جريده الجمهوريه وده